ماشي كلشي كيتعالج بهاد الأدوية كاملين بالطبع كل مريض على حسب الحالة ديالو. لا مريض يعني عندو وعلى حسب الخانة ديالو كياخد واحد العلاجات يعني في المرحلة المتركزة كيما عارف العلاج بالجراحة هو الأساس يعني استئصال ديال الورم تيبقى دايما كاين ولا بد تنستأصلو الورم وهذا واحد ال message لأن الناس هاد العلاجات الجدادين يعني l'avantage ديالهم هو انهم يقدروا يذوبوا ما تبقى لنا حتى خلية حتى خلية وحدة يعني تنسميوها la réponse complète histologique. بحال كانت تيجيو عندنا العيالات لا ما بغيتش نفتح ما عندي حتى شي حاجه، درت ال PET scanner كاع ما بقاش عندي حتى ورم، لا ما خاصنيش نفتح. ولكن خاصهم يعرفوا انه من الاول راه حددنا المسار ديال العلاج وما كاين حتى شي دراسة دابا اللي تتبين انه ما خصناش درنا داك الدواء ما انا ولا بغينا نبينوا ان ما بقاش عندك حتى خليه خصنا نحيدوها باش نقلب باش نقلبوا ونعرف.